دي ناجتس مش عاديه، ناجتس هتبقى صديقه لكل ام عندها اولاد ما بيحبوش ياكلوا الخضار. من هنا ورايح هناكلهم الخضار بس بطريقتنا الخاصه، وفي نفس الوقت هيحبوها جدا اكتر من العاديه. اول حاجه نفتح التلاجة ونطلع الخضار اللي عندنا، كوسه، جزر، فلفل، جنزبيل، بصله، وكمان شويه توم، وهنفرمهم مع بعض الاول مش فرم جامد. هننزلهم في طبق لوحدهم على جنب، ونرجع تاني ندخل الفراخ ونفرمها جامد جدا. هنا بقى هنحط عليها بيضه، شويه نشا وبقسماط، شويه توابل هكتبها لكم في الكابشن، وكمان رشه حلوه من الصويا صوص. هنضرب الكلام ده كله مع بعضه، بعد كده هننزل عليهم بالخضار ويا دوب ضربه واحده بس يتخلطوا مع بعض عشان الخضار ما ينزلش ميته. واخر حاجه هضيف معلقه من السمسم والبقدونس ونديهم تقليبه حلوه. خطوه التغليف بقى، هنجيب هنا طبق فيه بيضه ولبن، ملح وفلفل، تاني فيه بقسماط وعليه شويه من الكورن فليكس، هنخلطهم مع بعض ونبدا بتشكيل الناجتس اي شكل تحبوه. اهم حاجه يكون في ميه جنبكم عشان ما تلزقش في ايديكم، ونغلفها بالبيض، بعد كده بقسماط، ونوعها في شكلها دونتس او تشيكن فرايز. الولاد هيفرحوا بيهم قوي. هندخلها الفريزر 10 دقائق، وبعد كده